أنت مرتاح بهذه المجموعة؟ ما كناش ننتظروها الحقيقة. نعم. يعني ما كناش ننتظروها تماما، ولكن مجموعة فيها ممكن حظ باش ندخلوا نمروا للدور الثاني. ولكن كما قلت في البداية ما فيه، رانا في المستوى العالي، ما فيه فرق ضعيفة، حتى سلوفينيا لأن ما معروفة كثير، ولكن كانت مفاجأة في الأدوار الأوروبية. حتى أمريكا سبق أن فازت على إسبانيا أفضل منتخب مرشح للفوز بكأس العالم في بطولة القارة. أنتم شاهدتم المباراة؟ الاتحاد حقيقة، لأن وزيادا على هذا نعم، لأن هي أكيد باللي عندها 4 مرات متتالية وهي تشارك في كأس العالم، يعني خبرة كبيرة وقتهم مستوى وثيقة. ما نساوش العام الماضي كنا حاضرين هنا في جنوب أفريقيا، وصلوا للنهائي ضد البرازيل وبصعوبة البرازيل فاز عليهم. ما نساوش يعني الشيء هذا، أن أكيد ما فيه فرق ضعيفة، ومهما المجموعة ماهيش معروفة كثير حتى من نوعية الكرة، ولكن تبقى مجموعة يعني مدارس مختلفة ستلتقي الجزائر. إذن سأسأل تريفور، أول مرة المنتخب الإنجليزي يلتقي الجزائري، هل أنتم مرتاحون أنكم ستلعبون في هذه المجموعة أمريكا، سلوفينيا، الجزائر؟ Yes, but I can't give any secrets away. نعم، ولكن لن أعطي أي سر، لن أفضح أي سر عن فريق الإنجليزية. أعتقد هنا بأن الإنجليز هنا محظوظون جدا، لأن هذه المجموعة ممتازة. الفريق الأمريكي يلعب نفس الأسلوب الفريق الإنجليزي، ولكن نقول نفس الأسلوب، ولكن نحن لدينا نوعية جيدة أفضل من اللاعبين. أما الجزائر لن أستطيع أن أقول الكثير عن هذا الفريق لأنه المدرب إلى جانبي هنا، وبالتالي هذه المباراة ستكون جميلة. عندما أرى إلى هذه البلدان الإفريقية الناشئة في كرة القدم لا يجب أن نقلل من شأن البلدان الأخرى. أما فيما يتعلق بسلوفينيا نحن محظوظون، نحن لعبنا معهم قبل 3 أشهر في ويمبلي في مباراة ودية وفزنا عليهم. كابتن نابع، هل يعني في صالح الجزائر أن تلعب المباراة الأولى أمام سلوفينيا؟ هل هذا في صالح المنتخب أنه يبدأ بقوة؟ ممكن يعني هي كل مباراة تكون صعبة، يعني خاصة البداية تكون صعبة. نعم، البداية تكون صعبة، واكيد لكن مباراة سهلة. يعني احسن ان تلعب امام سلوفينيا من انجلترا او امريكا في المباراة الاولى، اليس كذلك؟ ممكن ولكن ممكن في المباراة الاولى حتى سلوفينيا تكون محضرة ممتاز. نعم، يوم 13 يعني يوم 18 ستلعبون انجلترا المباراة الثانية. مباراة ما 16 ولا 17 لا 18. يوم 23 ستلعبون امام امريكا المباراة الأخيرة. يعني ترتيب المباريات هل في صالح الجزائر؟ ترتيب المباريات اكيد يعني حاشيه قلت لك في الفتره هذه خاصه ما فيه ما يدخل الترتيب ولا ما تدخل لان رانا في كاس العالم. نتمنى ان شاء الله فقط بالمستوى الفريق الجزائري يوصل في اخر موسم في امكانيات كبيره باش نقدروا ننافسوا ضد فرق قويه. ما نساوش حتى انجلترا يعني تبقى قويه، خاصه ملي يوصل كابيلو على راس الفريق ولا فريق محترم كثير. نعم. تريفور فرانسيس، انت لعبت مع منتخب انجلترا عام 82 في اسبانيا، حيث الجزائر احدثت مفاجاه كبيره عندما فازوا على المانيا بهدفين مقابل هدف، وفازوا بمباراتين ولم يتاهلوا الى الدور الثاني. اول منتخب في العالم يفوز في مباراتين لا يتاهل الى الدور الثاني. انت لعبت كاس العالم، يعني هل انجلترا الان افضل من 82؟ هل كابيلو غير اشياء كثيره في المنتخب؟ هل السياسه الايطاليه انجح من الانجليزيه؟ Well, if you remember in 82, إن تذكرت عام 82 ربحنا في بلباو ولعبنا بعد ذلك مع إسبانيا وخسرنا وخرجنا من البطولة دون خسارة.
كان هناك فرق لاعبون جيدون، شيلتون، ويلكنز، ولكن الآن لدينا لاعبون جيدون. الآن لدينا لاعبون جيدون، ولكن ما هو لدينا الآن هو المدرب، حيث كل اللاعبون يؤمنون بهذا المدرب، وهم يؤمنون بأنه عندما يكون معهم كابيلو يمكن أن يربحوا. ولكن أستطيع أن أضيف هنا، بعد أن تأهلنا بسهولة لا أعتقد بأننا نستطيع أن نجتاز كأس العالم هذه بنفس الاستراتيجية. لماذا؟ لأننا لدينا نحن يجب أن كنا مدافعين بشكل كبير. أعتقد يجب أن نكون حذرين الآن في كأس العالم. يجب أن نغير من طريقة لعبنا، ولا سيما في المنتصف حيث لدينا 4 لاعبين هجوم، ونحن يجب أن ننتبه إلى الدفاع. كنا مهاجمين في الماضي أكبر. نعم، كنتم محافظين، لكن الآن يبدو طريقة تغير. كابتن رابح، الآن بعد القرعة يبدو أن لديكم فكرة أين تحضرون، أين تسكنون، مع من ستلعبون، ما هي خطة العمل القادمة؟ يعني درسنا عدد خطط. نعم. واليوم إن شاء الله بالليل راح ندير اجتماع مع كل المسؤولين تاع الوفد. نعم. باش نقرروا ما هي الطريقة اللي راح ناخذوها في هذا الترتيب. يعني قلت لك يعني جاتنا مفاجأة، ما كناش ننتظروا هذا المجموعة هذه. ولكن عندنا خطة. عندكم خطط لاحتمالات أين ستكون